فوالا. الكيستيون 87. الكيستيون 87 قلنا كونه الكليون يحب يكونكتي بان كليون ار دي بي ريموت ديسكتوب بروتوكول. بون كليون ان كليون كي يوتيليز ار دي بي معناتها كي لوي بيرمي باش يكونكتي على الكونت ازير نتاعو اللي اسمه ازير رول. داكورو. دونك هو كي باش يكونكتي على الكليون هذاك دونك il faut دو تيب دو فيشي. قلنا الفيشي الاولاني بي اف اكس هذايا يتحط كوتي سيرفر واضح اللي فيه نلقاو فيه الكلي بوبليك والكلي بريفي. داكورو. دونك il faut زاد جينيري ان فيشي سير او بيان فيشي سيرتيفيكاسيون. واضح. الفيشي سيرتيفيكاسيون هذايا ما يتحطش في السيرفر، هذايا يتعطى للكليون اللي باش يكونكتي. واضح. دونك انا اول ما نحل الار دي بي نتاعي نمشي بالريشيرش ولا وجه نعديلو الفيشي سيرت. داكورو. بار لا سويت نعطيه الباث نتاع الكونت ازيور نتاعي اتسيتيرا اتسيتيرا. واضح. من بعد نقولو سي كونيكتي. شنو العمليه اللي تصير في السيرفر؟ السيرفر يبقى اللي هو عنده الفيشي بي اف اكس تحت الامبلاسمون هذا ترانسكود وركر رول اتسيتيرا اتسيتيرا. داكورو. دونك عنده الفيشي هذا فيه الكلي بريفي وكلي بوبليك. كي انت تكونكتي بالار دي بي، الار دي بي يعدي له السيرت هذايا، السيرفر يعمل كومباريزون ما بين شنو عنده وشنو تبعث له ابارتير من الكليون. داكورو. يجي يلقى بيل كوانسيد دونك يولي يحد لك ان سيسيون ار دي بي. والسيسيون ار دي بي معناتها ريموت ديسكتوب بروتوكول. تولي عندك ليكرون تاع البي سي او بيان ليكرون تاع السيرفر كلاود يولي قدامك اون يوتيليزون الكليون ار دي بي. دونك سي اسي سامبل كو سا. واضح. به قال لك تويكا لا 88 customer download videos by using HTTP clients that support various content encodings. دونك قلنا الكليونات نتاعنا ils peuvent télécharger les fichiers. واحد يحب ام بي 4 والاخر يحب افي والاخر يحب او جي جي بون بو امبور. المهم احنا قلنا كون السيرفيس نتاعنا او بيان لابليكاسيون نتاعنا شنو تعمل؟ elle va générer un fichier elle va générer à partir من الفيديو اللي انت باش تطلعها اللي باش تابلوديها elle va générer une autre vidéo selon الفورمات نتاعك. باهي وقت اللي انت تجي تحب تعاود تتفرج في الفيديو هذيك جينيري بالفورما اللي جينيريت. دونك هو ما يقعدش اشاك فوا يمشي يعاود يجينيري اشاك فوا يعاود ويعاود نو. كيسكو il va faire il va faire du caching. الكاشينغ هذايا il va لا محمد رسول الله il va faire le caching نتاع الفيديو هذيك كوتي كليون كوتي سيرفر سلون احنا شنو نحب. داكورو. معناتها اللي نحب نقولوا كون الكاشينغ هذايا هو سوفغاردي ان كوبي. الكوبي هذه راهو جانسيست بيان راهو مش بالضروره تكون معناتها سوفغاردي كوتي كليون. تنجم تكون سوفغاردي في الميموار نتاع السيرفر، تنجم تكون سوفغاردي في ان باز دي دوني ماهيش في الميموار في السيرفر كالعاده، تنجم تكون سوفغاردي في ان نوتر سيرفر تيرس. داكورو. هذا شنو قلت. which attribute should you add. donc quel attribute tu vas utiliser. الاتريبيوت هذا وين يتحط؟ هذا يتحط في اول الباج نتاعك. واضح. في اول الباج نتاعك معناتها في اول الفيشي سي اس اتش تي ام ال في اول الفيشي وينك الاد بيج والحكايات كيما هكا. دونك شنو باش تحط؟ لا بون ريبونس هي اوتبوت كاش. دونك نحطوا اوتبوت كاش لوكيشن ايجال اوتبوت كاش لوكيشن بوان اني. دونك هوني البروبريتي الاولى. دونك اوتبوت كاش نحل بارونتيز نتاعي عندها بليزير بروبريتي. اللوكيشن وين باش نسوفغاردي انا؟ نقول له هوني لوكيشن بوان اني. اش معناتها لوكيشن بوان اني؟ معناتها نقول له اللوكيشن اللي تساعدك سي كيلكو شوز دوتوماتيك. اذا لقيت سباس في الميموار نتاع السيرفر حط في الميموار نتاع السيرفر. اذا لقيتني مكونفيغوري لك ان باز دي دوني بور سوفغارد دونك تسوفغاردي في الباز دوني. اذا لقيت سباس عند الكلايون تسوفغاردي عند الكلايون. داكورو. دونك سي جيري اوتوماتيكمون. به فاري باي بارام. اش معناتها فاري باي بارام؟ هذه خدمنا بها سبق برشا مرات. دونك احنا الباج ما هو باش يسوفغارديها فاري باي بارام فيديو اي دي. شنو هو البارامتر اللي باش يسوفغارديه؟ فيديو اي دي. ما هو احنا كي نبدا نتفرجوا في الفيديو نتاعنا اللي عملنا لها اللونكوداج وبيا ترانسكودينغ هذا. دونك كل فيديو انت باش تمشي للباج مثلا نقولوا اليو ار ال نتاعها مثلا سلاش بيج سلاش ترانسكودينغ سلاش لاي دي نتاع الفيديو مثلا نقولوا الفيديو نيميرو 15. داكورو. دونك انت
اليو ار ال هذيك انت باش تمشي تعمل الاوتبوت كاشينج نمبورت او بالنسبه للفيديو اللي الاي دي نتاعها 15. اش معناتها هذا؟ اذا انا بدلت لك، اذا انا عاودت طلبت الفيديو نيميرو 15 الساعه على الاول، عاودت طلبت الفيديو نيميرو 15، دونك هو باش يلقى روحو عامل لي الكاشينج سابق، دونك باش يمشي يجيب لي ابارتير من الكاش نتاعي. بار كونتر انا اذا مشيت نحب نتفرج في الفيديو نيميرو 16، قلت له من بعد سلاش 16، دونك هوني البارام نتاعي اتبدل، دونك يلزم كاشينج جديد ويلزم الفيديو تعاود سوفغاردا مره واحده اخرى. واضح؟ دونك سي لا ميم باج لكن او بيان سي لا ميم فيو، لكن لا اله محمد رسول الله، لكن اشاك فوا سي لاي دي كي في لا ديفيرونس. فهمنا شنو معناتها فاري باي بارام فيديو اي دي؟ معناتها هي سي لا ميم باج سي لا ميم فيو، مش وين نطلب لك انا الباج هذيك انت تعاود ترجع لي هي نفسها. اذا انا بدلت لك البارامتر دونك اعمل كاشينج جديد وخبيبي باهي. اون بلوس vary by param فيديو اي دي باش يزيدها vary by content encoding. دونك هوني جيزيب الكواليتي 1.0 كومبريس الكواليتي 0.5 لا محمد رسول الله، هذه الكوتا ايجال 0. دونك هذايا شنو هذايا؟ وقت اللي نبداو نحكيو سير لا ميم فيديو، الفيديو نيميرو 15 هذيك، انا مثلا المره الاولى طلبتها قلت لك ام بيج 4، المره اللي بعدها افي، دونك هوني جيت وقلت له زيدني انوتر بارامتر دو كاشينج. صحيح قلت لك فاري باي بارام فيديو اي دي كل فيديو اعمل لها كاشينج نتاعها، نون با سيلمون سا، كل كونتنت انكودينغ اعمل له الكاشينج نتاعو. معناتها سي لا ميم فيديو اعمل لها كاشينج وقت اللي تبدا ام بيج 4، اعمل لها كاشينج وقت اللي تبدا ما نعرفش افي اي، اعمل لها كاشينج وقت اللي تبدا موفي ولا حكايه كيما هكا ولا فول اتش دي ولا تسيتيرا تسيتيرا. داكورو؟ دونك هوني احنا باش نعملوا اذا الفيديو نتاعي الفيديو نيميرو 15 في وسطها عملت سابقا انا 3 كاشينج 3 فورمات ديفيرون، دونك باش في السيرفر نتاعي ولا في البلاصه اللي عملت فيها الكاشينج باش نلقى 3 فيرسيون. فهمنا شنو الفارينغ باي بارام هذايا والفارينغ باي كونتنت انكودينغ؟ معناتها الفيديو هذيك اذا انا طلبتها المره الاولانيه ام بيج 4 والمره الثانيه افي، دونك ما تعاودش ترجع لي الامبيج 4 خاطر عندها كاشينج، نو تعمل لي كاشينج جديد المره هذه للافي، بورتون سي لا ميم فيديو. كي نتعدى توكل الفيديو 16 ولا 17 ولا 19 لو ميم ترافاي، دونك تعاود لي دوتر كاشينج للفيديو نيميرو 17 مي سيلون زاد الفورما اللي انا طلبتها. داكورو؟ لا 89 الى دارنيير. You need to ensure that all MVC controllers are all secure. تحب تضمن كونوا لي كنترولر بتاعك الكل secure. Which code segment should you use as the body of the create controller method in the admin verifier factory.cs. admin verifier factory.cs هذا الفيشي هذا شفناه قبيله شويه علول بالكل وقت اللي نحكيو على وقت اللي نحكيو ولا هذه هي admin verifier cs. قلنا راهو ديفولت كنترولر فاكتوري لهنا وكنترولر فيديو وقت اللي قلت لكم تبدل ليني هذه اتسيتيرا اتسيتيرا. داكورو؟ دونك قال لك هو انا كيفاش جو بو موديفي سيت ميثود لا كرييت كنترولر هذه باش نضمن كونوا تو لي كنترولر نتاعي سون سيكوريزي. اش معناتها تو لي كنترولر نتاعي سون سيكوريزي؟ معناتها يدخلوا لهم كلش الادمين اكاهو. معناتها شنو يحب يقول؟ معناتها قلت لكم كونوا الكنترولر هذه او بيان كرييت كنترولر الميثود هذه السيرا ابلي وقت اللي يعمل هو ابيل وقت اللي يعمل هو ابيل لاي كنترولر، ومن بعد الابيل للكنترولر هذاك يمشي يعمل ابيل لاي اكسيون. دونك احنا شنو نحبوا نجيو نقولوا له؟ نحبوا نجيو نقولوا اي كنترولر تعمل له ابيل، داكورو؟ نحبك الكنترولر هذاك تثبت له منه اسكو يدخل له كلش الادمينستراتور كهو والا ينجموا يدخلوا له اي شخص واحد اخر. اش معناتها؟ معناتها كي تكزيكيت الميثود هذه برا ثبت في الكنترولر اللي عملت له انا ابيل، واذا لقيت الكنترولر هذاك فوق منه معناتها سيكوريزي بليتو سيكوريزي يدخل له كلش الادمينستراتور، دونك ترجعوا لي. اذا لقيت الكنترولر هذاك ما فوق ما عليهوش معناتها انسيكوريتي، دونك ما ترجع لي حتى شيء. داكورو؟ دونك هذاك شنو البرانسيب اللي صار لهنا هكا. دونك حتعطيكم ديريكتمون لا ريبونس سي. دونك ريبونس سي هذه هي سي لي كونتوني نتاع الميثود هذه.
واضح؟ سي الميثود نتاع الميثود كرييت، سي لو كونتينيو نتاع الميثود كرييت كنترول. دونك هوني باش نحط الكود نتاعي في بلاصه ريتيرن بيز حاجه كيما هكا. كيسكو جو في شونجي، شو باش نقول له؟ var controller. Donc j'ai créé une variable هوني فما اسباس var espace controller، une variable اسمها controller égale base.create controller request controller name as controller. شنو جيت عملت لهناك؟ صنعت une variable اسمها controller، وشنو حطيت فيها؟ حطيت فيها le controller demandé. هكا مشيت جبتو request context.controller name، معناتها صنعت une variable في وسطها الكنترولر نتاعي. داكورو؟ به به var has filter، كيف فما اسباس لهنا. هوني ان فاريابل has filter. شو باش نحط فيها؟ نحط فيها controller .get type .custom attributes .any x. هوني نستعملوا في لينك x.attribute name ايجال فيديو ادمين اتريبيوت. كان تتفكروش على الاول بالكوليكي على كلمه فيديو ادمين اتريبيوت هذايا، قلت لكم راهو في وسط الخدمه شنو جاي يصنع؟ هو اصنع ان اتريبيوت، ولا صنع ان اتريبيوت سماه فيديو ادمين اتريبيوت. داكورو؟ فيديو ادمين اتريبيوت هذايا شنو هو اليوتيليتي نتاعو؟ سي ان اتريبيوت كيما لوتورايز، كيما لوتورايز والا ما نعرفش الو انونيموس، ولا المهم يتحط فوق ان كنترولور ولا فوق ان اكسيون. باهي فيديو ادمين اتريبيوت في الكونتينيو هذايا في بلاصه 3 بوين فما اون نوسيون دو سيكوريزاسيون وحكايات كيما هكا اللي يخليه يدخل كونش الادمين كهو، سينو يعمل بلوكاج. دونك قلنا ان اتريبيوت اسمه فيديو ادمين اتريبيوت. دونك انا في الميثود نتاعي كيسكو جو في فير؟ جو في فيريفي اسكو الكنترولر اللي جبته انا اسكو فوق منه او بيان ابليكي عليه فيديو ادمين اتريبيوت. if has filter ايجال نول، معناتها اذا مشيت ثبت وهاز فلتر هذيا معناتها مشيت ثبت في الكنترولر هذاك وما لقيتش فوق منه فيديو ادمين اتريبيوت، معناتها الهاز فلتر هذيا باش ترجع لي نول. واضح؟ اذا رجعت لي نول، اش معناتها رجعت لي نول؟ معناتها راهو الكنترولر اللي حكيت لي عليه مفوق ما عليهوش فيديو ادمين اتريبيوت، معناتها نون سيكوريزي. دون سي كا if nul dans ce cas là je vais يعمل throw new exception فما espace throw espace new espace exception not an administrator. donc هوني has filter هذيا qu'est-ce qu'elle va faire؟ elle va tester est-ce que الكنترولر اللي حكينا عليه اللي كنا ريكوبيري كما تشوفوا الفاريابل كنترولر هذيا الكنترولر هذا est-ce que عنده فيديو ادمين اتريبيوت. بدينا بكا كونترول، إذا ما عندوش qu'est-ce qu'il va faire؟ throw exception. واضح؟ sinon il ne va pas lancer une exception ويتعدى يلقى روحه return controller. فهمنا كيفاش العملية؟ معناتها أول إيتاب جي ريكوبيري لي كنترولر نتاعي، دوزيام إيتاب جي تيستي اسكو الكنترولر هذاك فوق منه فيديو ادمين اتريبيوت. if دونك لو دو ليني هذوما خاطر هوني اف وممكن ما نحط لهاش بارونت دو زاكولاد راهو معناتها راهو الفا الاف هذيك ابليكابل كونش على الليني هذيك، تعرفوا هذه ولا؟ الاف نورمالمون نحل اكولاد ونسكر اكولاد، اذا ما حليتش وسكرتش اكولاد راهو اف اذا صارت اف هذيك الفا اكزيكوتي ان سيل ليني ومن بعد يولي يعتبرها في الالز والا البرا من الاف. داكورو؟ if has filter معناتها الفيديو هذيك is has filter ايجال نيو، معناتها has filter هذه رجعت لي فيها ما رجعتليش ايجال ترو ولا حكي كما هكا. donc qu'est-ce qu'il va faire؟ il va throw new exception، il va lancer une exception، حبس لك البروغرام. داكورو؟ اذا ما حبسش البروغرام، اذا ما طحش في الاف هذه وما حبسش البروغرام دونك باش ينقز الاف باش ينقز الستار هذايا ويلقى روحه ريتيرن كنترولر باش يرجع لك الكنترولر اللي انت طلبته. دوكو تولي لي كنترولر نتاعي الكل كي سيكوريزي و جو سوي سارتان كونو فيديو ادمين اتريبيوت، كونو اي كنترولر ما فوقهوش فيديو ادمين اتريبيوت باش يلاصيلي ليكسبسيون هذه، سينو يتعدى للي من بعد. داكورو؟ Voilà, donc on a terminé. Merci pour vous. نبعث لكم الفيديو. كملنا ابتسام طبعا.
دونك نبعث لكم الفيديو هذه والفيديو اللي قبلها. دونك السيونس الجايه سيسرا ديمونش بروشان ا 11 دونك تو نبعث ميل للناس الكوليكي ونحط لكم الفيديو يصير انترنت. دونك الفيديو نتاع المره اللي فاتت اللي بعثها لكم في ايميل داكور اليوم الصباح، دونك تلقاو ان شاء الله الفيديو هذه زاد نخلطها اليوم وبيان غدوه ونبعث لكم. ولا ميرسي بور فو